مثل ما تشوفون، هسه رجعنا الى مكان ثاني. هذا المكان ما صار له هواي. ايش قد صار له عبد؟ مجمع بوليفارد تقريبا سنة ونص تقريبا، عن سنتين. جديد، ها؟ ايه. يعني سووها مثل ما قلت لكم. شوف، بوليفارد كركوك اسمه. هذه المنطقة يعني للتسويق، بس شنو مسوينه مكان يعطيك الطعم اوروبي، طعم شوية غربي، مو يعني الطعم اللي احنا متعلمين عليه بالعراق او بالدول العربية. والمحلات مالته كلش مشهورين، يعني عندك لي مكان مطعم راقي. كله مشهورين يعني، لا صح. بالدول. وعندك محل مال الملابس النسائية آهل، عندهم فرع الاساسي بتركيا، مشهور هم كلش. والحلو بيه هنا الان الشارع فارغ بالوسط، يعني المكان الحديقة يخلون بها اغراض يبيعون اللي handmade يسمونه، يصنعونه بالايد او يسوون اكل التركماني. اريد اشوفكم اكلات التركمانيه كل أسبوع المشهوره. 3 أيام يسوونه. كل اسبوع 3 ايام. هسه إيه، تعالوا الخميس خلينا والجمعة ندخل. والسبت. يلا تعالوا وياي. طبعا السيارات مالتنا ما شاء الله. اي طبعا، ما شاء الله، مثل ما تشوفوه منا هذا كله محلات، طبعا محلات ماركة العالمية واكو بيها محليه. ومثل ما تشوفون هنا اللي يصنعون handmade. السلام عليكم ابله. مثل ما حبسه الياكم ذا ابله، هذا كله handmade صانع يسمونه، يعني يسوي ابله يسويها بالبيت. شوفوا مثل ما تشوفون، يعني اشياء ما شاء الله فد شي غريبة يعني، ما شاء الله. مشكورين يابا، اسفين ازعاجه. مثل ما تشوفون يعني مكان هيك، وهنا اكلات التركمانيه اللي موجوده. السلام عليكم ابلا، bu Türkmen yemekleri yoksa؟ ها هذا اكلات التركمانيه، اريد اعرفكم عليها، على اصلنا وعلى اكلاتنا الصراحه. واهم مكان، اهم شيء هنا هو الدولمه العراقية ما شاء الله. دولمة تركمانية. هو تركمانية اكيد، بس يعني الأساسية. عراقية الاساسيه، هو الناس كلهم يعرفونها صراحه. الدولمه التركمانيه مشهوره، ما يحتاج واحد يوصفها الصراحه، ما شاء الله. مشكورين ها. أهلاً وسهلاً. مثل ما تشوفون وهنا اكو هذول يكون لحم عجين صغير باللحم، مو؟ مين لحم عجين؟ وطبعا اللي حاب يجي يزور هنا بوليفارد، تشوفون اول دخوليه الا يسمونه دخوله الا، من الدخوله الا. مثل ما تشوفون هذا يكون حلاوة، مو؟ اي. هذا حلاوه، وهذا هم ميوير باغي احنا نقول له، يعني بالعربي ورق عنب. ورق عنب. اهم شيء سامر صغير هو. سامر صغير، هذا هم جاجك. الجاجك، بس يكون ويا لبن وشبنت. لبن وشمنت. إيه، ثوم مخلي على مود سوق. على مود الريحة صح. الله يرزقكم ان شاء الله. اسفين الازعاج يعني والله، مشكورين. وهذا المقبلات يعني السريعة. السلام عليكم. شوفوا هذا بورك، مو؟ بورك بالدجاج، عروق تنور، كبه باللحم كبه باللحم، مو؟ وهاي عروق تنور بالدجاج ولحم. هذا اصله شنو؟ العراقي صح؟ اي عراقي. هذا الرمان مختلط بشيء لو خاص ولا عادي؟ يعني بس عادي، يعني ما ابي. تمام. والكيك مثل ما تشوفون اشياء، مشكورين يابا. مثل ما تشوفون اشياء يعني كل شيء موجوده، مكان هيك فاتحين، يعني الناس يقوم السلام عليكم. الناس يعني يجون هنا شوي يستمتعون ويشوفون ال handmade اللي يشتغلونه كله بالايد ما شاء الله. يعني مشكورين، اسفين الازعاج. الله يعطيك البركة ان شاء الله. وهنا الثقافة دور عيز دور. واحد دور عيز. يصير 5 دقائق. مثل ما تشوفون. السلام عليكم، الله يرزقك حبيبي. هذا كتب، انا دائما لا تنسون القراية يفتح العقل. هذا كله تركي، مو؟ Sonsuz Nur. Sonsuz Nur. انا قريت واحد مرة قبل بس ما كملته الصراحة. صحيح، طبعا هذا كتاب محمد عزت خطاط. هذا تركماني، مو؟ اي. مناظر محمد عزت خطاط، اي. الله يرحمه ان شاء الله. انا حفيدهم، اصدقائي. والله. اي، محمود. يعني قديم هذا، مو؟ Kerkük'ün milli şairi ha. İhtimal deden de adını tapasın özünde. والله babamına dedemine Cuma Berber. Ben tapasın özünde. مثل ما تشوفون كل شيء اكو، ثقافة، اكل، يعني شو تريد بعد؟ اللي يدخل هنا يلقى كل شيء. مشكورين يابا، الله يرزقك يا حبيبي، مشكورين. السلام عليكم. عليكم السلام. هذا نفس الشيء الاكلات اللي شوفناكم. يعني الاجواء غريبة هنا، يعني من تدخل تحس بطعم العائلة، بطعم المكان، يحسسك انه بداخل عائلتك، والاكلات الشعبية اللي مصنوعة من البيت الى الميز، يعني قبل تاكله. Fresh. فرشي، اي والله. مثل ما تشوفون هذا المكان، الناس اهل كركوك يجون يستمتعون بيها. هسه ما اشوفكم بعد من هذا، اريد اشوفكم كركوك الحبيبة بكل طعمها التطورات اللي صارت. والتطورات اللي صار، لان اكو اغلبية الناس ان عبالهم كركوك بعدها قديمه، كركوك بعدها ما متطوره، كركوك بعدها ما واصله. هذا من اماكن الصغيروني، خلينا نقولها بالعراق صغيروني يسمونه، الصغيروني الجميله. بعد اكو الاف الاف اماكن، بس انه لان هذا جديد، لان هذا هسه بمستوى عالي من الناس يجون هنا، حبيت ان اشوفكم اياه. هسه مثل ما تشوفون، السلام عليكم. مثل ما تشوفون، شنو هذا؟ قهوه. ها، هذول قهوه. حيعطيك واحد taste، جربه. شوف، هاي كله قهوه. 14 نكهة موجودة. 14. هذا كله انتم تصنعونه، مو؟ اي نعم. مثل ما قهوة تشوفون. النشمي قهوة أردنية. ها، قهوة المصنع اردنيه. مالتنا بأربيل. اربيل. البن مالتنا صورش؟ برازيلي. لا، ما يحتاج. تمام، بس ايدي شغله. البن مالتنا برازيلي. تمام. مطحون على يد خبراء أردنيين. عندنا 14 نكهة، حلو ومر على حسب ذوقك. على حسب الذوق. نعم، بدك تشوف كليته موجود عندي قزوان، يعني فستق صغير، مستكة عليك مي، وأيضا موجود عندي أردنية عربية كلش طعمها لذيذ. وشوكولاتية، موجود فانيلا وكراميل، بندق، شوكولاتة، كل النكهات موجودة عندي. مثل ما تشوفون كل النكهات. مش طبعا اللي يحب هسه اخذ الانستا مالهم اذا عندهم او الموقع. أكيد عندنا انستا اي تمام. وعندنا. شوفوا هنا تقدرون تسوون scan بال barcode، scan تسوون، او هذا تليفون التواصل، اربيل، بغداد، كله. مثل ما تشوفون، اذا تحبون تجربون، الصراحة انا اجرب بمكانكم. هذا بالشوكلت، بسم الله. هذا بالشوكلت راح اجربه هسه. انا ما احب القهوة بس راح اجربه هسه، راح افهم الطعم احسن، لان بحياتي يعني ولا مرة شربت قهوه، يعني ما راح اشدد بصراحه، ابد ما شربت، راح اجرب اول مره. بخاطركم والله. يلا، بسم الله. حلاوة ماله شوية صح عاديه، ها؟ يعني صح هو تشوكلت، بس شنو الطعم ماله خفيف، يعني ما تحس انه بالمعدة راح يجي لك طعم الثقيل هاي اللي تحسه، يعني فد شيء صراحه. يعني والله مو دعايه، لا تفهموا غلط، انه جيت افترف لقيتهم وقلت خلي اشوفكم المكان والزمان شلون عايشين اهلنا بكركوك. يعني اكو ناس هواي مغترب، يعني اللي عايشين يمنا ما يابا صاروا لهم قرن ما راجعين، يعني مو مثلي، الحمد لله الله رزقنا، احنا جينا شفناه تطورات. يعني مثل ما تعرفون هواي ناس قالوا كركوك وينه، كركوك قديمه، كركوك هيجي. هذا كركوك يا اخي بالصحه، بالصحه. شنو مغربي أنا؟ لا، مو مغربي. نعيمه، شو يقولون بالعراقي؟ الف عافيه. الف علي، اقول الف عافية يابا، الف علي، الف عافية علي. هاي شكرا. لا بس والله صراحة طبعا كمود عندنا مشروع. عادي عادي، ماكو اي مهم. احنا نحب ندعم يعني ناسنا ويوصلون يوصلون صوتهم. يعني احنا مو انه تفهمون غلط، انا جيت والله اشوف الناس انه تجاره، لا والله. يعني هذا قدامكم اقوله، ولا شيء محكين اي شيء، مرينا شفناهم اجبنا اصور لهم حتى اشوفكم الوضع. هسه جربت لكم اياه، انا اعطيك نظري فد شيء، يعني صح حلاوته شويه، اللي يحب حلاوة اكثر يقدر يدب شكر مثلا، يقدر يدب شكر يعني يسوي الحلاوة اكثر. قهوة صحية ما بيها سكريات. ها، يعني اللي عنده مرض سكر هم يقدر يستعمل. هذا الحلو فيه، يعني طبي خلينا نقول لكم شوية. بالنسبة شو اسمه؟ نعيم، لا بالصحه، لا لك الف عافية ابو الف عافيه. مثل ما تشوفون هذا كلهم مشجع برشلونه، عفوا ريال مدريد. Sevinme yani buralar هذا كلهم مشجعين ريال مدريد، من علم تعرفونه انه buralar mısın؟ هلا اشوفكم قبل الحبشكلات، كريم باف، هذول كله من جماعة فرنسا، وهذول كيك تراميسو المشهورة زيكانا، هذا كله حلويات أوروبية. خليني نقول لكم هاي استنى بدخل. السلام عليكم يا أبو، ممكن أسألكم فد كم سؤال؟ والله حبيت إنه أدعم بلادي، يعني صراحة أنا بس تفكير هذا. أريد أسألكم ايمت فتحتوا او ايمت تاسس المطعم او شنو يبيع، المعلومات السريعة وبعدين ندخل على الطعام. اول افتتاح لنا كان ب 2020. ب 2020. كان بالفرع الاول اللي هو بالفرع شارع الاول القدس. شارع القدس. سنة نهاية 2021 تقريبا فتح هذا الفرع. فتح هذا الفرع. راح يكون عندنا خمس مفرعات. ما شاء الله. يعني اكثر شيء شنو ال order هنا يسوونه مثلا؟ اكثر شيء مشروبات القهوة. مشروبات. بأنواعها، من اللاتيه، من الكابتشينو، من القهوة الاسبريسو واحد. تمام. يعني خلينا نقول لك اكثر order على واحد، اكثر شيء مشهور اللي عندكم، اكثر شيء. اللاتيه. اللاتيه هو الاعتيادية، خلينا نقول لك الكلاسيكية. الكلاسيكا وبطعم فاتح. وسمعت انه عندكم هم مكان مال كتب تقرون بها الكتب ايش صح؟ احنا مخصصين الفوق للدراسة. للدراسة. للدراسة واصحاب المشاريع، اللي يريد يفكر، اللي يريد يطور مشروع. ويكون مجاني هذا صح؟ يعني اللي يقدر يدخل، مثلا انا اجيت ما عندي فلوس كمثل اعطيك وادرس، لان تعرفون اللي الطلاب اللي يدرسون ما عندهم فلوس قوة هذا. اذا اجيت فوق قلت ادرس فد كم كتب عادي. استاذ، هو هذا المكان اصلا مخصص مخصص. لهذا الشيء. هو هذا اللي اريده كنت انا ليش سالتك حتى تجي على هاي الجواب. مشكورين. هسه خلينا نصعد لعد اشوف. راحتك يا عيني. حبيبي مشكورين على المعلومة. يلا هسه شباب، هسه خلي نطلع فوق وراح اشوفكم المكان الجميل الراقي. يلا تعالوا شوفوا، مثلا راح اشوفه هيجي، wow، يعني مكان غريب انه من تدخل بيه عبالك يعني مكان اوروبي، يعني حلو المكان مسوينه حيل حلو. شوف مثلا اقدر هنا اكو كتب قديمة، شوفوا هاي الكتب كلها تقدرون تجون تقرونه مجانا، يعني ما ياخذون منكم فلوس او اي شيء. حتى اذا تقول يابا انا اجيت انا ما عندي شيء، ما عندي فلوس، او ما اريد اشرب، او ما اريد اخذ شيء، تقدرون تقعدون هنا مجانا وتقرون الكتب، هاي الكتب الجميلة. نسلم على الجامعة. يابا السلام عليكم، شلونكم الشباب؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير، بالعافية عليكم يابا. ممكن اسالكم فد كم سؤال؟ ممكن؟ سؤال، فد كم سؤال؟ عادي. عادي. شنو اكثر شيء يجذبكم الى هذا المكان؟ ليش؟ الهدوء اللي فيه. الهدوء اللي فيه بس. ال music. بعد؟ اها okay nice. and بعد؟ القهوة ماله مو حلو لو شنو؟ بس المكان؟ الديكور غريب مو؟ اذا نباوع على اماكن الكركوك اللي يعني الديكور يقول متعلمين. لك هادئ ومريح. مريح. للعين يعني تقولون للناس تعالوا جربوها؟ Of course. Of course, huh? Thank you very much. You're very welcome. Goodbye. Have a nice day. We'll see you. Goodbye. مثل ما تشوفون هسه حبيت اشوفكم على المكان، انه الناس اللي اهل كركوك ما يمكن ما يعرفونه، اكو ناس يشوفونه من برا حتى تجون. اسمها مارس كوفي، وخلوكم وياي، لا تنسون ال like والمتابعة. هسه شباب خلصنا هاي الفيديو، اجينا الى النهاية، والنهاية راح نخلصه باكل طيب بمشاوي. شنو اسمه هذا؟ مشاوي شنو؟ مشاوي لؤي، لؤي. مشاوي لؤي 22، مشهورة بكركوك، ساحة طيران. تعالوا اشوفكم المشاوي ماله وخلوكم وياي، لا تنسون ال like والمتابعة. اكيد راح يجي فيديوهات جنونيه من كركوك الحبيبة والناس الطيبة. مثل ما تشوفون، شوفوا المشاوي. سلام عليكم يا السلام ورحمة الله. شلون الشباب؟ حين استاذ، شلونك؟ حبيبي على راسي والله. سلام. هذا كله دجاج صح عمي؟ صدر وجناح فقط. صدر وجناح، يعني انتم مشهورين بالجناح والصدر. بالجناح. تمام. العنوان وين اذا ناس اشتهت؟ ساحة طيران. ساحة طيران. طيران مقابل مستوصف بقلر. مثل ما تشوفون مستوصف بقلر هذا مشهورة. هسه هاي كان مدرسه صح قبل؟ قوريا. قوريا، مدرسه قوريا، قبال المدرسة قوريا العاد. مثل ما تشوفون. هو بكركوك بس قول لؤي الكل يعرف. يلا العاد ما يحتاج. بالسويد قول لؤي الكل يعرف. لؤي number 1. لؤي number 1. number 1. حياتي بالالمانيا قول لؤي الكل يعرف. ان شاء الله انا راح اقولها ببلجيكا حتى يكون بعد دولة جديدة. ادزني يعني لهناك. ان شاء الله. عراس عراس. حبيبي تسلم راسك حبيبي، والله مشكورين حبيبي. شوف شباب يعني يا اخي النفس، شوفوا هذا منا يتحضر هيك. منا يتحضر ولا قبل على الشوي. طبعا الريحة فتشي، الريحة غريبة، يعني ما عندي شلون اقول لكم صبر انه اصبر على هاي اللحظة. شوفوا شباب بس راح ادخل جوا لان الجو شيء خاص. بالعافية عليكم. سلام عليكم. شوف احلى شيء الصور القديمة، المناطق القديمة من الكركوك الحبيبة. طبعا كركوك كان من بلاد غريبة عجيبة من الحلاوة اللي بيها كان. شوف الاجواء شوي، اجواء شلون اقول لكم، يحسسكم انه انتم قاعدين بمكان اهلي، مكان يعني. شوف هذا كل هذا حمام علي بيك فد قديم، كل ذكريات من كركوك الحبيبة. شوف شوف الكركوك كان هيك يا اخي قبل. ايوه هذا قلعة كركوك. يعني كركوك مر بأوقات صعبة صعبة، بس بحيلة ما شاء الله، بعد بحيلة. وهاي الفلوس القديمة مثل ما تعرفون طبعا، الفلوس القديمة. شوفوا هذا طبعا، شوفوا هذا هاي الشارع اللي قبل اللي اضطريناه، مو؟ إيه، هاي الشارع مو؟ شوفوا راح تشوفون الفيديو وراح تشوفوا بهذا، شوف الفرق سبحان الله. وبهاي الزمان هم كان مصور يا اخي، والله شوف مصور مسهل التصوير الصور. وهذا هيك المكان، وانا حبيت بس اشوفكم الاجواء. هسه راح ناكل، خلي يجي الاكل وبعدين نلتقي بفيديو جديد. خليكم وياي، لا تنسون ال like والمتابعة. احبكم، مع السلامة. 6.5 hours later. بابا اجى هلا بيك، هلا وبجيتك هلا. بابا هذا شنو كان حب؟ هذا صدر دجاج. صدر دجاج ها؟ هذا اجنحة. اجنحة. هذا صدر دجاج وهذا اجنحة مثل ما بس شنو تشوفون. عندهم تخميره خاصة يعني. خاصة. هسه شوفها. باوعوا، شوف الكسرة. هسه خلوكم وياي، تجيب اللي حبيب. نلتقي بحلقة جديدة. هسه خلوكم، انا اخلوكم اكل وراح نشوف في فيديوهات الجاية. خليكم وياي، راح يجي فيديوهات عجيبة ويا عبودي، وراح نونسكم ونعرفكم على كركوك الحبيبة اللي ما حد حكى بيها، احنا راح نحكيها. في امان الله، مع السلامة.